ألف عافية. بدك سعر فائدة 6% على وديعتك بالدولار؟ تواصل معنا فاد انفست، احنا مستشارين ماليين بندلك على افضل الطرق لتحصل على افضل العوائد على سواء ودائعك البنكية او استثماراتك المالية. طبعا هالاشي ممكن يتم عن طريق بنكك، انت مثلا فاتح مع بنك معين بالخليج او بالاردن او باي مكان، بعطيك سعر فائدة معين، انت بتحط عنده مليون مليونين بعطيك سعر فائدة ممتاز. بس لما تيجي جهة بتحط عنده 20 و30 و100 مليون بعطيهم سعر فائدة غير. فلما تتعامل عن طريقنا في لك تعامل غير شكل، لانه التعامل اصلا بيكون عن طريق بنك كبير عالمي، وبطلب من بنكك انه اعطينا احسن سعر لودائع معينة خلال فترة معينة، فبعطوا له اكيد سعر احسن. مفهوم انه تاجر الجملة دائما باخذ سعر افضل من سعر المفرق. هلا كيف الشغلة بتصير؟ يا سيدي بتفتح حساب مع نومورا، UBS، كريدي سويس، جوليوس بير، JP مورغان، او اكبر 20 بنك باوروبا، وبتيجي بتطلب منا انه نعطيك احسن سعر. البنك بلف حوالين العالم، بيجي بيقول لك okay في بنكك اللي انت بتتعامل معه مثلا بالاردن او السعودية او هذا معطي السعر الفلاني، بس احنا بنقدر نحسن لك اياه. تحب تشتري عن طريقك directly ولا عن طريقنا؟ تقول له عن طريقنا. تقول له عن طريقك، عن طريقك بعطيك سعر على القليلة 0.5% اعلى من سعر البنك اللي بعطيك اياه، حتى لو حط عنده 3 و4 مليون. السبب انه احنا بنتعامل باحجام اكبر بكثير، مش انا، احنا فاد انفست مستشارين، احنا بندلك وين تروح، والجهة اللي بتروح عليها هاي يعني نومورا، سوك جن، البنوك الكبيرة، هي اللي بتتفاوض بالنيابة عنك وشو اسمه، وتسوي الوديعة بالطريقة اللي بدك اياها، بس بسعر افضل بكثير. احنا بنستفيد من البنك المراسل اللي انت بتتعامل معه، وبيدفع لنا جزء بسيط جدا من الارباح اللي بتحقق عليها، وانت بتحصل على سعر فائدة افضل على وديعتك بالدولار، وبتضلها تقريبا مع نفس البنك اللي انت بتتعامل معه، بس بيكون عندك تعامل مع بنك خارجي، بس بالنهاية الفلوس راجعه لنفس البنك اللي بتتعامل معه. وممكن لا تقرر انك والله لا، في بنك منافس بنفس البلد اللي انت فيها بعطي سعر احسن، فبدل لا تنقل وديعتك من مكان لمكان، لا فلوسك بتكون مكان خارجي بسويسرا او سنغافورة او لندن، وبتدور على احسن سعر فائدة ببلدك وشو اسمه، وتحول المصاري عليه داخل البنك الكبير. ممكن نجيب لك عرض من بلد ثاني، مثلا من السعودية، ممكن نجيب لك من قطر، ممكن نجيب لك من الامارات، ممكن نجيب لك من سنغافورة. انت بيعجبك البنك تتعامل معه، هذا تقييمه الائتماني جيد بالنسبة لك، بنقول لك شو سعر الفائدة وداخليا الامور بتصير. يعني على العموم تواصل معي على الواتساب تاعي موجود بال bio 00962 78696 3950، وان شاء الله بنخدمك بالاستثمار الآمن جدا، وبتحصل على سعر منافس 1,000,000%.